بون الحكاية قاعدة كوميم 6 دقايق ديما على الماكينة متاعي هي 5 بون 6 مينوت 5 6 مينوت قاعدة الحكاية. هذولي سي موفيز بروغراماسيون معناها مال لوبتيميزاسيون تاع مايا وبرا فهمت خاص با نورمال يقعد هكا فهمت دونك بون هاي مفيد ما تقعدوش به تيد معناها عطيو 6 7 دقايق معناها سكي بيزار سا دوفي با اتر كوم سا. بريف دونك اكسبورتينا دونك الكاش نجيو هنايا في مارفلز ديزاين و نجيو في انيماسيون هنا نقولوا له اوكي ونعملوا هنايا امبورت المره هذه مايا كاش اوكي نجيو هكا ونيو كاش ونختاروا هذايا وين اكسبورتينا معناه نمشوا هو الكاش يعملوا في البروجي نتاعكم مايا اللي هو هنايا زي ريبرتوار دو ترافاي تاع البروجي تاعنا وفي وسط فما ريبرتوار كاش وغاديك يحط في وسط الان كاش لي فيشي نتاعنا فوالا دونك نقولوا اوبن وهنا كيف افيك لي ميم بارامتر هوني فهمت هنا نحطوا سيلكت اول افاتار ونقولوا له اوكي اوكي دونك نحركوا تايم سلايدر هنايا ريتو دونك فما لانيم فوالا سوف كو مفماش سيمولاسيون باش نقولوا له يقد السيمولاسيون دونك نكليكيو على هدايا نقولوا ريكورد دونك بون هاسيو لو بلوز امبورطون اللي خدمت باهي دونك فوالا دونك اون فوا قدينا الحكايه هذيا تاع السيمولاسيون ان نجيو هوني نقولوا له اكسبورت او بي جي وحنا في الديبار نتاع الانيم دونك هنا نقول له اكسبورت او بي جي هكا ونعطيوه اسم نقولوا له بعد ناخذ هذايا كلاس نسميوه كاركتر اند كلاس ولا تسميوه اسم البرسوناج تاعكم اللي تحبوا مفيد حاجه اسم لوجيك يكون ونقولوا له سيف هنايا بار كونتر تو كي باش نرجع للمايا الى فاليو تو بالبرسوناج هذايا نحط هنايا ما عادش كلي 10000% ولكن نحطو كان 1% اوكي دونك نقولوا له اوكي حتى تمشي تشوف لي كور يقول لك اقعد جرب لي كور اللي موجودين في اليوتيوب وكل يقول اي كومبري نتاع اللي قدوا مارفلز ديزاين بيدو يقول لك اقعد جرب حتى لين تلقى لو بون بورسنتاج حتى تلقى هو كل حكايه زيرو يا 1% يا 10% يا 100% مش اللي في 55 ولا 50 لا لا كلها يا تزيد زيرو يا تنقص زيرو فوالا بريف دونك نقولوا له اوكي دونك اكسبورت لو بي جي دونك نجم نرجع الفيشي مايا نتاعي ونرجع الفريم زيرو ديبار تاعي الان ولا شنو ونعمل امبورت وهذايا هاكا نقولوا له امبورت هاكا جيبو مع البيرسوناج فوالا دونك ريت البيرسوناج بلس الحوايج دونك توا نرجعوا هنايا ونقولوا له اكسبورت مره اخرى مي سوف المره هذه مايا كاش اوكي باش نكسبورتيو لانيم نعملوا هكا ونجم نخليوه فرد بقعه سوف نسيليكسيون هنا نقولوا له بار اكزومبل cloth from Marvelous design par exemple ونقولوا له سيف كيف هنا 1% هذايا وسينو سينجل اوبجكت وكل ونقولوا له اوكي ريت يعمل فاز هذايا ما هو في الحقيقه سام معناها داك تحركوا تايم سلايدر كل شيء يرجع نورمال اوكي فوالا دونك نرجعوا للمايا هنا ونسيليكسيونيو بيسور البيرسوناج نتاعنا اللي جبناه من مارفلز ديزاين والحوايج نتاعو ونجيو في الكاش جيومتري ميرا هذه امبورت كاش ونختاروا هذايا الفيشي نتاعنا اللي مشى من اسمه من مارفلز ديزاين ونقولوا له اوبن
اه كريتو. اه ذكر البرسوناج خد كمان ظهر سنة او مشيت مود بوليغون هنايا. بوليغون ترى سيليكسيونيو كل شيء ونقول له سوبريمي. ترى هكا. اوكي سي بون باهي اوكي. دونك ما مي سينو هكا حتى كي سا مارشي معناها فسخت البرسوناج من بعد البدن فسخته هكا باقي الكاش يقعد يخدم. دونك فوالا باهي نقولوا احنا توا تحبوا تزيدوا دي موديف في الكلوث نتاعكم معناها بون وقتها نرجعوا لمارفلز ديزاين وهنايا من الانيماسيون نرجعوا للسيمولاسيون. اوكي ولازمنا بيسو اذا باش نخدموا البيرسوناج نزيدوا الحوايج لي ترافاي يبقى فالوار نرجعوا البيرسوناج نتاعنا في السنتر هنايا. دونك فاش نعملوا نجيو هنا نعملوا فايل امبورت وبي جي ونقولوا له هذايا نعاودوا نختاروا البوزيسيون تاع البيرسوناج نتاعنا هذا اللي هو موجود هوني. دونك نقولوا له نسيليكسيونيو ونقولوا اوبن مي سوف كو المره هذه نقولوا له لود از نورث تارجت بشكل جرادويلمون يعاود يرجع هوني بالحوايج فوق. دونك نقولوا له اوكي باقي بالبورسنتاج هذاك 10000%. فوالا ريتو. راح نعملوا كنترول زد ناخذ بون انا شو عملت قعدت تعمل في دي كنترول زد حتى لين الكنترول زد ينافكت با لو فيت لي امبورتينا عاودنا جبنا البيرسوناج وكل شيء. الكنترول زد يلافكت كان الكلوث. اوكي دونك قعدت نعمل في دي كنترول زد حتى نرجع في البوزيسيون هذايا الكلوث معناه مقسوم اون دو بارتي. نعاود نرجع في السيمولاسيون سي بون. دونك والبيرسوناج هذايا مو انا خاطر امبورتيتو اون طون كو مورف تارجت نعاودو نعملو امبورت او بي جي زاد كيف لو ميم بيرسوناج هذاك نتاع اللي هو موجود في السنتر نقولوا له هكا مي سوف كمر هذه نقولوا له لود از افاتار باش يقعد غادي هاو كريتو. فوالا دونك نقولوا احنا باش نزيدوا فازه في الروبه بار اكزومبل نحب سنخم اجا نكليكيو كالعاده على هدايا ونقولوا بار اكزومبل نعمل هكا نكلي هكا بار اكزومبل فازه ترى نعمل شيفت بشكل تمشي هوريزونتال بالضبط هكا ونبدا نطلع هنا بيان سور هذايا دونك لازمني نكوبيها هي بيدها دونك نكليكي على هذايا هكا ونجي نقعد نازل هكا وهي كلها سيليكسيوني ونعمل كنترول سي وكنترول في ونسيب كل شيء. وكي نعاود نكليكي هنايا هاكا ريتو موجود اون دو بارتي باهي نجيبو من تالي هكا فوالا صح مزموش يدور هيا فوالا نقربو اكثر طرف وهذايا زاد كيف نقربو طرف هكا ونعمل سيليكسيوني هذايا ونعمل بوطون دروا نقولوا له فليب هوريزونتال كيما عملنا الحوايج هذوما وهو مازال سيليكسيوني نجي في الفيو هذه و جو ديبلاس منها بالتوش نتاع الكلافيي نتاع الفلاش اللي تمشي على اليمين. اوكي باهي شنو باش نعمل باش نزيد نبعد الحوايج على بعضهم دونك نسيليكسيوني هكا وهذايا زاد كيف نسيليكسيونيها باللي توش نتاع الكلافيي لي فلاش باهي وشنو نعمل بار اكزومبل فوالا باش نلصق توا كل شيء في بعضهم دونك كليكي على لوبسيون هذه دونك كليكي هوني وهذايا دونك هاكا ريت كونيكتي في بعضهم وهذا كيف هكا وهكا و ميم طون نجي نكليكي منها هكا ونجي منها هكا هاكا ريت كونيكتي في بعضهم منها ولا ميم شوز منها هكا كي ندور منها هكا سي بون
وتراه نقولوا simulate توا مرة أخرى. Oui. Voilà. Donc ça fait ça. Et tout. لو فات ريت عملوا انا بالعاني عملتها كلي هكا تمشي وتتحل باش تعمل لي الفازات هذوما نتاع الاوندولاسيون. فهمت كلي تبدا نعشها عاد اسم الفاز هذايا بون نعشها لي تبدا كلي هكا تتحل ودرا كيفاش تبدا اوندولي. فهمت. هاكا ريت صافي اللي فيه هذا. فوالا بون. وتعاودوا لا ميم استوار. ادميتون توا نحب نرجعوا في البوان ديبار تاع الانيم. دونك نعاود نعمل هكا امبورت وبيجي هكا وكالعادة هذايا ستارت انيم ورشاو نيو ونقولوا اوبن. ومرة هذه لود از مورف تارجت بشكل جراديويلمون يشد بلاستو كالعادة بالبورسنتاج هذا. فوالا دونك يعاود يجي هكا. فوالا هيا دونك فوالا ايتو. وعمل كان حالينا اكثر روبا كي مش هكا نكون لي زوندولاسيون راهم ظهروا اكثر خير. بون ولا نوريك اكثر طرف دوما ترى. فوالا بون يتسمى رابيد كون ميم. يعني فازيتو دوما. فوالا هاكا تريقل منها نجم نخليها هذيك زعما كلي فازها كلي طايح منها. فازيت حاسيلو. وتوا بون مالوريزمون لانيم اللي عملتها سي با تري ايديال فازيت بالحوايج هذوما. نرجعوا في الانيم هنا انيماسيون ونعاود نقولوا هنايا امبورت مايا كاش هكا. تدخليش الانيماسيون مازالت موجوده امبوسيبل. ريت عملت غلطه. نرجعوا للسيمولاسيون. وقت اللي امبورتيت الموديل هذا في البوزيسيون هذه قلت له امبورت از مورف تارجت مي ابخي جوست ابخي لازمني نقول له مره اخرى امبورت او بي جي لو ميم موديل هذا واوبن مي سوف كو از افاتار تو بشكل يقعد سور بلاس ما عادش يتحرك بشكل نجم نزيدو توا لانيم جديده. فوالا دونك نعاود نمشي للانيماسيون تاعي ونقولوا له امبورت مايا كاش او كريت الانيماسيون مشات داير ما عادش موجوده. نقولوا مايا كاش هكا و هذايا الانيم اللي قديناها في مايا البوينت كاش الكاش اللي قديناه في مايا. نقولوا له اوبن. فوالا سي بون كالعاده البورسنتاج هذا ونقولوا له اوكي. وفوالا دونك هكا الانيم. وتوا نقولوا له كالعاده يعاود يقد الانيماسيون بالسيمولاسيون تاع الكلوث. فوالا باهي فوالا و حاسيلو اي انسي سويت معناها ترجعوا في الزيرو وتعادوا تكسبورتيو تراه يجي نسيليكسيونيو باغ اكزومبل الحوايج كاريمون تراه نجيو هنايا نقولوا لهم اكسبورت او بي جي هكا ونختاروا كاركتر اند كلوث نسميوه نيو هكا ونقولوا له اول ذوما اول باترن هما التروف نتاع الحوايج واول افاتار اللي ديكوشيوه خليوه اول باترن برك. اوكي و سينو نخليو الباقي كله كيف كيف. نعرفش هذا جربوهم بعد باخد اكسبورتيو بليزيور معناها بوسيبيليتي حد تفهموا. وتنساوش هذايا وهي تو خاطر باش نمشيو من مارفلز ديزاين لمايا عاود طيحتو ل 1% ونقولوا له اوكي. ترى نرجعوا لمايا ونشوفوا شنو سادون كوا. ترى اجا نفسخوا سنة نفسخوا هذايا جملة هكا وهذايا اجا نفسخوه هكا سي بون. باهي ونعملوا امبورت و
وذا كاركتر اند كلوث باهي بون حقني حددت كان كلوث خاطر اون برانسيب البيرسوناج مش مسوفغاردي معاه دونك نقولوا له امبورت هاك جات وحدها هاي سوبر اونفان جو كخوا هاي هاكا ريت الحوايج وحدهم جا سوبر هكاك اون بلو اوف اون بلو كل مرة نجيبو البيرسوناج ونفسخوه من بعد دونك توا نعاود نرجع لمارفلز ديزاين ونقولوا هنايا اكسبورت مايا كاش ونختاروا هدايا تراه ونقولوا له نيو زعما الفيرسيون جديدة و سينجل هكاكا سي بون سينجل اوبجكت هنا تعال نشوفوا هكاكا يستخدم كوا كالعادة نعاود نحرك تايم سلايدر يدو كل حوايج يرجعوا في بلاصتهم هنايا و نرجعوا لمايا هنايا وهو الاوبجي نتاعنا تاع الحوايج سيليكسيوني نجيو في كاش جيومتري كاش ونقولوا له امبورت ونختاروا هدايا ونقولوا له اوبن voilà c'est bon ça marche voilà donc c'est bon bon j'espère que c'est au moins des points de départ هو خيط دي توتوريو في الانترنت في اليوتيوب معناها اما الكلهم كما قلت لكم يمشيو يسباز يا على لي زانيماسيون بريديفيني نتاع مارفلز ديزاين اللي تمشي كانها مانكا ولا كل زانيم اللي تبدا من السنتر معناها سكي ني با لوجيك معناها فهمت دونك هاك علاش انا جو توني اسكو جو ديبلاس خاطر سي الكا جينيرال هذايا فهمت اي سا سي بون سا مارش فوالا بون